gens sont convaincus et la mobilisation elle est parfaite et l'ambiance générale elle est parfaite aussi. On dirait qu'on est, on est dans une fête, on dirait quelque part. ناس فرحانين. Voilà ce que je dirais sur Bjaya. واش اللي روماركيت ديفيرونس بين بجايه وقسنطينه؟ Bien, à part les drapeaux, هذيك هي. à part le drapeau, il n'y a pas de différence, mon ami. Il n'y a aucune différence. معناتها les mêmes logos, les mêmes. Exactement, les mêmes slogans, les mêmes revendications, les mêmes demandes, les mêmes convictions. Voilà, les mêmes convictions. Exactement, oui. باش تشوف الانتخابات انتخابات الراي نتاعك؟ نعم. انا مانيش قاعد نشوف في انتخابات، انا ما نشوفش فيهم ces élections là vont être un problème. Ils ne vont générer aucune solution. ما راح يجي حتى حل من هذه الانتخابات. رانا في une période وين لازم le peuple algérien الشعب يثق في المؤسسات نتاعو، يثق في لو بريزيدون مؤسسة، البرلمان مؤسسة، الحكومة مؤسسة. لكن درك يديروا انتخابات كما نقولوا ما بين بعضاهم. Ils vont ramener encore une nouvelle classe politique, pas une nouvelle, une ancienne classe politique qui ne bénéficie pas de la confiance du peuple. Il va y avoir confrontation entre la population, entre الشعب الجزائري وهذه المؤسسات الجديدة المزيفة جديدا. دونك هذه الانتخابات ما نظنش كاين واحد رزين كما نقولوا، واحد يعني رزين في الجزائر، يعني واحد اللي يخمم شويه برك مقتنع il va donner du crédit à ces élections parce que elles sont fausses dans le contenu et dans le contenant. لكن النظام راه ماضي القدام فيها. هذا هو درك الهدف، هذا هو الاشكال، هذا هو الاشكال كما قلت. مي هذا هو اوسي واش نستناو من الحراك. انا واش نستناو من الحراك لازم هو يكون لا كونتر بالونس، يخلق اون فورس كونترير باش نبقاو نقابلوا بها هذا النظام. حنا واش عندنا غير السلميه تاعنا في الحراك، ما عندناش حاجه اخرى نديروها. ميم في العقليه تاع التصاعد، الناس اللي يحكيو على التصاعد j'arrive pas à comprendre exactement التصاعد هذا واش معناته exactement. Donc الحراك doit se maintenir parce que c'est la seule force contraire qu'on a لهذا النظام اللي راهو يعني ماشي مخشن راسو، ما عندهمش الاختيار. واش يديروا ثاني؟ حط روح في بلاصه النظام هذا دركا، واش يدير؟ ما عندهمش الاختيار دركا، يا يعديو بهذا يعديو اون فورس كومون دي، يا يهربوا. ما عندهمش الاختيار، دونك يديروا اي حاجه باش ما وين يهربوا اوسي، ما عندهمش وين يهربوا. هل ممكن يفوتوا هذا البوط بالقوه كما قلت انت يا اخي؟ كيفاش يكون هذاك الشيء؟ سمعنا كامل الخطاب تاع القايد قال لك انا جمايل دوني اوردر لي شاف دو ريجيون ولا بوليس في لي ريجيون باش يامنوا ديجا على باز. هذه الانتخابات اللي تحتاج كلاشينكوف باش يعس عليها ديجا مش انتخابات هذه، يعني باش ما نروحوش بعيد بزاف. لكن تخرج لارمي تعس على الباطا هذيك، ما ديها الباطا كلها صاحبي، ديها الباطا هذيك معك بها في دارك. دونك هذاك سي ريالمون يعقبوا هذه الانتخابات بالقوه، هما عندهم لي مويان. يحب واش حدير انت؟ انت واش حدير؟ يخرج لك كل باطا يحط قدامها 5 عسكريه وست بوليسيه مسلحين، واش راح دير؟ ما عندك ما دير. الماكسيموم اللي ديرو ما تروحش تفوتي، هذا الماكسيموم. بصح هما لو تروك سي كو ميم يفوتي 2% من الجزائريين. الشخص واحد هي حنا باش ما نقولوش الشخص يسمى شخص واحد، ميم يفوتي 2% دي الجيريان اليوم يعقبوا هذه الانتخابات واللي يخرج من الانتخابات هذو يقول لك هذا رئيس الجمهوريه وثوره تكمل. ومن بعد احنا نفتحوا على انتخابات اللي تجيب حل، تجيب اون سوليسيون، ماشي انتخابات اللي تخلق مشكل جديد. بالنسبه لك ما هو الحل؟ بالضبط الانتخابات لا بون انتخابات هذه مش حل تاع 12 ديسمبر، ماشي الانتخابات اللي ماشي حل، الانتخابات تاع 12 ديسمبر اللي ماشي حل. انا في رايي الشخصي ومن ضمن يعني بكل عقلانيه كما يقولوا، كاينه في الساحه السياسيه اكتوالمون في الجزائر كاينه معادله جديده اللي اسمها الحراك. في المعادله كاينه نوفيل فاريابل واسمها الحراك. كي نشوفوا في هذه القصه تاع الانتخابات تاع الودوز جا الحراك ما كانش شغل، ما كانش حراك في الجزائر، ما صرا والو. الحراك لازم يدخل في هذه الانتخابات هذه بطريقه واخرى. او بيغ دي كا كل الحراكيين في كل ولايه يعرفوا بعضهم. او بيغ دي كا يا اخي الحراك هو اللي يراقب الانتخابات. كل الحراكيين في كل ولايه يتنظموا وهما اللي يراقبوا الانتخابات. هذه طريقه للحراك يكون فعال في التيران، ما نبقاوش برك بالجمعه كما نسميو، ما نبقاو هكا برك، ما نديروا حاجه
حاجه كونتيتاتيف. الا كان خدموا المشاورات وما حبيتوش تروحوا. ما حبيناش. شكون هذو اللي ما حبيتوش؟ الشعب مثلا. انت تاني ما حبيتش تروح معنا. لا ما تحكيش عليا انا راني نسقسي فيك. ما حبيناش نروحوا. ما حبيناش نروحوا. وين نروحوا؟ ما كانش ممثل عن الحراك. الحراك ماهوش راح يلقى ممثل اللي يبعث الانتخابات. انا قلت لك الحراك هو اللي يراقب الانتخابات ومن بعد يحب. كاين في الجزائر الشريعه الانتخابات وطريقه ترانزيسيون. بيان سور سي نورمال تعدوزو. ما نهضرناش على التعدوزو سي لوجيك. كاين في الحراك شخصيات اللي جوستومون نصهم في الحبس واللي ماهوش في الحبس ما راحش ما قدمش نفسه باسكو ما كان حتى يا با غارونتي يا اوكين غارونتي دون الشفافيه تاع الانتخابات هذه. ان شاء الله يجي ان مومون وين لا فورمول الكتورال فا شونجي وين الحراك يولي عنده الناس الحراكيون كما نسميهم انا يولوا عندهم كلمتهم في الساحه السياسيه. يبقى درك المشكل الاول العظيم كيف هاد الحراكيون راح ينظموا بعضهم. يبقى هذا هو البروبليم. كاينه هذيك عدم تاطير الحراك وعدم تمثيل الحراك رانا فيها. نشوفوا وين النتيجه تاعها. ما شفناش النتيجه تاعها بصح كالكو سوا اكس يجي ان مومون و سي سرا اون اوبليغاسيون باش الحراك ينظم نفسه. هذه بالك منا على عام منا على عامين ما يجي نهار وين الحراك لازم ينظم نفسه باش يكون قوه سياسيه معارضه. انا نظن بلي المعارضه الوحيده في الجزائر الحقيقيه هي الحراك هذا كان ما خرج منه والو تخرج منه طبقه سياسيه جديده لتمثل المعارضه الحقيقيه في الجزائر. فيما يخص قضيه المعتقلين الرأي. منطقه القبائل عندها معتقلين في قسنطينه اللي هي المدينه نتاعك. كيفاش تقدر تمد يد المساعده لهذوك المعتقلين؟ حنا خويا في قسنطينه واش قاعدين نديروا المعتقلين كما نقولوا نلقاو الحاجه اللي نقدروا نديروها. انا كنت معتقل سما عشت ابوبري على بالي كيس كي سباس على الانتيريور. شفت لي 2000 دينار هذوك اللي يقضي بها الساجين في اسمها لا كونتين كل سمانه هذيك. حنا واش درنا انا شخصيا والجماعه تاعي اي معتقل يتهز في قسنطينه نروحوا للبوسطه ونفيريو له كل سمانه نفيريو له 2000 دينار. هذه الحاجه اللي قدرنا نديروها. دوك انا كان بيان سور موبيليزينا تاع المحامين اللي نعرفوهم في قسنطينه. هذه تسمى بلا ما نقولكش الاعانه. هذه كيف نفهمك ماشي اعانه. هذه بلا مزيد تضامن ولا بلا مزيد تسمى هذه. فوالا سكون في كونكريتمون نفريو لهم الصوار في الكونت بونك في الكونت تاع الحبس تاع 2000 دينار هذيك تاع مش كل اسبوع 15 يوم والاسبوع 2000 فلوس نموبيليزيو لي زافوكا تاع قسنطينه يوقفوا معاهم كامل. في الحقيقه ما كانش هذه شيء ما انت مازال عندك اليوم متابعات قضائيه. نعم متابعات قضائيه اليوم. انا لو 22 هذا تسمى ثلاثه اللي فاتت اللي جايه هذه اللي جايه نعدي في الشرع. التهمه تاعي عن كيف اهانه منصب رئيس الجمهوريه اللي كان بوتفليقه مازالوا يتابعوا فيا حتى الموفق. تسمى هذا قضيه قديمه بزاف وعاودوا يحيوها لك. نو حاليا انا جو سوي ليبرتي بروفيزوار. انا حاليا عندي عام وانا في ليبرتي بروفيزوار. تسمى هذه مش قضيه يعاودوا يحيوها لي. تسمى كنت نستنى في ضربتوني بها اكزاكتومون مربوط بها. المهم خرجوا هذه الاسبوع الماضي قالوا بعثوا لي هذيك لا كونفوكاسيون باللي نهار الثلاثاء تعدي في الشرع. مرحبا نروحوا نقابلوا الشرع حنايا. انا على بالي باللي ما درت حتى حاجه ما عندي حتى حاجه نخاف منها باسكو انا قانع بروحي باللي جو ني غيان في. دونك الواحد ما يخوفني الواحد ما يخلعني.